سحر عشان كنت بعمل فيكم مقلب. شايف الكوره دي؟ قول لها امشي. المكان اللي انت فيه كويس. امشي. هوب. كويسه. ايه ده؟ ده انت بتشتغلني بقى. يا نهار ابيض، ده انت طلعت نمس بصراحه. روقوا لا مؤاخذه سعاده الباشا. ايه ده انهارتينا يا عم، بقول لك ايه، ما تجننيش انت. مجدي شطه، انت مجدي شطه يا غالي. انا عربي شطه اللي مسمع في كل حته. صباح الخير عليكم يا اولادي. صباح العسل يا استاذ ماجيك. ممكن تلعبوني معاكم جوله؟ العب احنا اللي عايزين جوله نلعب. يابا. ممكن تلعب معانا انت؟ يلا ابسط. انتوا بتتريقوا عليا يا اولاد. عيب لا عليك يا عم انا مش ده انت بتريق ابونا. عليك والله. بإيه؟ الحساب ده بتاع ابني. ربنا يخليهولك. ده ليفل 15 يا عمنا، ده انت داعم يا عمنا. عملت لك فول انا. بتاع ابني. مش مصدقينك. ويقول لنا ابني. انا اول مره افتح اللايف. ابني بيعمل سحر. بيعمل ايه؟ سحر. سحر يا اعوذ بالله يا عم. انا مش راضي على اللي ابني بيعمله. انت ما تعملش كده. حرام يا جدع انت. هو علمني السحر. طب ما اعملها اعملها تاني. علمنا حاجه طيب. وانا بتحايل عليه علمني عشان انصب على الناس، مش عايز يعلمني. تنصب على الناس. خلي بالك الراجل ده بيشتغلنا. حرام من دين الراجل ده بيشتغلنا. احلى رجاله. اكلتوا المقلب عجبكم؟ احلى مسا عليك. انا من اول ما دخلت معانا عارف والله. عجبكم المقلب؟ ايه ده؟ انت عامل ليه كده يا جدع انت؟ نارتينا. احلى صباح يا رجاله. احلى مسا. طيب بس بامانه، ايه رايكم في الموضوع؟ اعملها تاني عشان ما مية مية شفتش. والله. اعملها تاني عشان ما شفتش. اقتنعتوا يعني؟ يا ابني مش هلعب جوله انا بدل ما اقلبك ضفدع. ركز. خدت الكره دي ولا لا امشي. خلاص. ايه ده ايه اللي انت بتعمله ده يا عم؟ يا باشا امسك ايه ده امسك. ايه ده؟ خد. بتعمل ايه؟ انت شعرك كان ابيض دلوقتي، انت بتهزر. ايه الحاجه ده صغر بصحيح. ايه ده؟ يا حاج يا حاج. انتوا بتتريقوا عليا عشان انا راجل كبير. انت راجل كبير. ده انت راجل كبير حلو بقى. انت ده ايه ده يا عم؟ انت اللي عملته حرام عليك وربنا.